بتعرف شو اكتشفت انا ريس جنيد اليوم؟ شو يا قلبي؟ اكتشفت انه انا زلمة ما في عيش بلا نجوى كرم، بموت بلا نجوى كرم. يا زلمة انا كمان بعشقها، بعشقها رودي. انا بس بل من اول يعني لا تبكي يا ورود الدار كانت تبكينا، نقعد انا وبيي واهلي وهيك نبكي كثير. رائعة نجوى كرم، شو بدك؟ رائع اخر غنية تكادلك دستحطح وهيك كثير. خلصت؟ لا عم بقول لك انا بموت بموت ما في عيش بلاها، بتقول لي انا بعشقها انا بعشقها، انا بموت بموت بلاها. ايه okay طيب okay، انت ربحت. كم مرة بتسمعها بالنهار؟ ولا مرة. طيب شو اجمل غنية عندك؟ ما بدك اعرفهم بالاول تقول لك اي غنية بتعجبني اكثر شيء؟ ما بتهبلنيش، صار لك ساعة بتقلي ما فيني اعيش بلا نجوى كرم وبتسمعها لاش ولا غنية ولا مرة تسمعها بالنهار، مش عم بفهم رودي. لما انا شوفير لنجوى كرم، اذا ما اعطتني معاشي كل اول شهر بموت ما في اعيش بلاها، خاصة عندي عائلة انا جنيد. شو بك؟ معلمتي رح عيطت لي الاذن، معلمتي نجوى.